سبحان الله اليوم حصلت على هذا يعني تصلح يعني سبحان الله طفاية للدخان. وهذا كمان يعني قلب على شكل زينة، شكل قلب، بس قلب مكسور ما عاد مدري من زعله. هنا نجي على شكل أذن، هنا على شكل رجل حيوان، وهنا يعني شيء غريب بس والله حلو باين شكله شوي يخوف شوية حلو يعني قد ربما التصوير ما يكون واضح بس حلو عندي.